المزي بنعمه يتم الصالحات. من لم يشكر الناس لا يشكر الله. فنحن نشكركم بعد الله سبحانه وتعالى. العمل جميل والعمل بفضل الله سبحانه مرضي والله لنا كل حاجة. بنتمنى إن شاء الله ربنا يزيد المملكة أكثر من كده، لأنه بصراحة يعني عمل حتى العساكر ما شاء الله تعامل ملائكي، ما تعامل بتاع بشر تبارك الله ما شاء الله من أخلاقه العامل. فربنا يحفظكم ويحفظ ملك المملكة ويحفظ كل من قام بخدمة الحج. نحن رضيانين بعد الله رضا تام عليكم والله، مبسوطين خالص، مبسوطين من كل شيء المعمول، لأنه الحمد لله لا تعبنا في المواصلات ولا تعبنا هنا حتى في الطواف ولا تعبنا في حتى ما شاء الله السبيل في البلد، يعني كف علينا كم ما في كافتريات. الحمد لله نحن بفضل الله سبحانه وتعالى مسدود الثغرة بتاعت المعيشة بفضل الله سبحانه وتعالى.